ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا بكم وحلقة جديدة من برنامج اسرار وفوائد. والنهارده هنتكلم عن تضخم البروستاتا وازاي نعالج تضخم البروستاتا بالنباتات الطبية والتغذية العلاجية. وقبل اي حاجة لازم نعرف ليه تضخم البروستاتا بيحصل، السن المستهدف، الاسباب الرئيسية او الحقيقية لتضخم البروستاتا، والتغذية بتاعتنا تبقى ماشية ازاي والنباتات الطبية تبقى ماشية ازاي. اول حاجة لازم تبقى عارف ان اي حد بعد سن ال40 تهمه الحلقة دي جدا، لان الرجالة بعد سن ال40 تقريبا معظمهم بيحصل له موضوع تضخم البروستاتا الحميد ده. السبب الرئيسي لتضخم البروستاتا الحميد هو دهون الكبد. دهون الكبد العلاقة البروستاتا تحت. شوف، المفترض احنا في عندنا هرمون اسمه هرمون الذكورة، هرمون الذكورة اللي احنا بنسميه التستوستيرون، وجسمنا كمان بينتج من الغدة الكظرية اللي هي الفوق كلوية هرمون اسمه هرمون الأنوثة. يعني أنا في جسمي في عندي هرمون الأنوثة بس قليل كذكر، إنما هرمون الذكورة طبعا هو الكتير. الكبد هو اللي بيكسر هرمون الأنوثة ده وبيطرحه في العصارة المرارية وفي الصفرة بتاعتك، والصفرة بعد كده تنزله مع البيبي بتاعك. لو حصل إن هرمون الأنوثة زاد في الدم نتيجة عدم تكسيره، نتيجة دهون الكبد، هنا هرمون الأنوثة إما بيزيد بيقلل هرمون الذكورة. هرمون الذكورة لما بيقل، اللي بيحصل جسمك بيقوم ينتج هرمون ذكورة أقوى من هرمون الذكورة العادي بتاعك، إحنا بنسميه في الطب اسمه DHT. هذا DHT بينزل على البروستاتا وبيعمل فيها التهاب شديد جدا، وبيتسبب بعد كده في حدوث تضخم البروستاتا الحميد اللي بعد كده بيكون مزمن، لا قدر الله ممكن يقلب بسرطان في البروستاتا. مشكلة تضخم البروستاتا الحميد العظمى بتاعتها هي انها كانت زمان بنقول اللي هي بتصيب كبار السن، خلاص بقى بتصيب الشباب من بعد سن ال40. وانا والله قعدت بشوفها في الشباب الصغار اللي تحت سن ال40 بداية من حدوث الالتهابات المزمنة والمتكررة في البروستاتا. مشكلتها كمان اللي هي كمان بتعمل ضعف جنسي شديد جدا. اي يا جماعه التهاب في المنطقه دي بيعمل ضعف جنسي. التهاب البروستاتا بيعمل ضعف جنسي، الدوال الخصيه بتعمل ضعف جنسي. طبعا السبب الرئيسي للضعف الجنسي هو نقص هرمون الذكوره، وكمان حاجه اسمها التسرب الوريدي. اي حد بيجي لنا عنده ضعف جنسي انا دايما بقول له اعمل لي سونار على البطن والحوض عشان اشوف اذا كان في عندنا دهون على الكبد ولا لا. وانا هنا وضحت السبب عشان خاطر هرمون الاستروجين. لو في دهون على الكبد ببقى عارف وشايف في المريض ان في عنده زياده في هرمون الاستروجين الضار. بخليه يعمل سونار طبعا على الخصيه عشان نشوف اذا كان في عندنا دوال على الخصيه ولا لا. بخليه يعمل كمان دوبلر على القضيب ذات نفسه عشان نشوف الاوعيه الدمويه بتاعه القضيب، سواء كانت شرايين بتودي الدم للقضيب او اورده، لو في قصور شرياني او تسرب وريدي. الحاجات دي كلها اساسيات طبعا بجانب التحاليل المعتاده اللي هي بتاعه الهرمونات زي هرمون الذكوره وهرمون الانوثه وهرمون البروجسترون. دي اساسيات. اي حد بيجي لك عنده ضعف جنسي لازم يتعمل له الاساسيات دي عشان تعرف راسك من رجلك هو عنده الضعف الجنسي منين بالظبط. المهم، تضخم البروستاتا اما بيحصل بتعمل اعراض بايخه جدا بتخلي البني ادم مش بيعرف ينام. دي مشكله عظيمه. يجي ينام من هنا بيبقى كل شويه رايح للحمام، رايح جاي رايح جاي رايح جاي، لان تضخم البروستاتا بتبقى مرتبطه بدهون الكبد، ودهون الكبد مرتبطه بالانسولين، والانسولين رخم لما بيحصل فيه زياده بيعمل حاجه بعد كده اسمها مقاومه الانسولين، وبينزل كمان السكر في البول. ده واحد من الاسباب كمان اللي بتخلي البني ادم يخش الحمام كتير. والحاجة التانية كمان ان البروستاتا بتخليك اللي انت ما تفضيش المثانة تفضية كاملة، فبرضه تخليك تخش الحمام كتير. يعني يبقى سكر من ناحية بسبب مقاومة الانسولين، وكمان عدم القدرة على اللي انت تفضي المثانة تفضية كاملة، ده سبب من الاسباب التانية.
يبقى اول حاجه كده، لو لا قدر الله انا عندي تضخم في البروستاتا حميد، او شخصت بتضخم البروستاتا الحميد، او عندي عرض من اعراض تضخم البروستاتا زي او التهاب البروستاتا زي البول المتكرر، البول المتقطع، اجي اعمل الميه الاقي الميه بتمشي في خطين كده، الميه ان الدفاع بتاعها ضعيف، اول حاجه لازم اعملها اللي انا امنع السكر وامنع القمح، امنع اكل السكر الابيض، وامنع اكل القمح عشان اقلل دهون الكبد. احنا كنا اتكلمنا في الموضوع ده كتير جدا، وقلنا ان اكل السكر الكتير، اكل القمح الكتير بيعمل دهون على الكبد، لان الهرمون الانسولين بياخد الزياده من السكر اللي انت بتاكلها دي وبيحولها لدهون، اما على الكبد او على الشرايين بتاعتك او في جسمك عامه، ويعمل لك الايه السمنه، ويعمل لك الكرش، ويعمل لك الامراض بتاعه مقاومه الانسولين. الاسباب التانية اللي ممكن تتسبب كمان في الاصابه بالتضخم البروستاتا الحميد المبيدات الحشريه، لان المبيدات الحشريه يا جماعه ليها طبيعه استروجينيه، مبيدات الاعشاب، مبيدات الفطريات، مبيدات الحشرات اللي بتضاف على الخضروات والفواكه والاكل والغذاء بتاعنا، حتى اللي احنا بناكلها في اللحمه وبناكلها في الفراخ وبناكلها في السمك بتاعنا، لان طبعا العلف بتاع الحيوانات دي بيكون فيه مبيدات حشريه، بيكون فيه اشباه استروجينات بعد كده بتنزل في اللحمه اللي احنا بناكلها. دايما انت حاول تاخد وتاكل الاغذيه اللي بتنظف جسمك من الاستروجينات الضاره دي. طبعا الغذاء رقم واحد اللي بيعمل ده هو زيت الزيتون، انا اتكلمت عنه في حلقه مطوله في القصه دي. زيت جوز الهند بيعمل كده برضه، البرتقال والتفاح بينظف جسمك من الاستروجينات الضاره دي، خلي بالك من الحاجات دي. المشروم ده مهم جدا لتنظيف جسمك من الاستروجين الضار ده. رقم اتنين الاكياس البلاستيك والعبوات البلاستيك بتاعه المياه المعدنيه، والعبوات البلاستيك بتاعه اللي هي المياه الغازيه، كل دي استروجينات، كل دي شبه الاستروجين. وفي دراسه اتنشرت ان ماده الفيساليت اللي موجوده في الاكياس البلاستيك واللي موجوده في الازايز البلاستيك الميه بتاعه اللي هي المياه المعدنيه، انت عندك دراسه منشوره ان الكرفس لما انت بتشربه وبتاكله بانتظام، وانا قلت لكم لما انا كنت عايش في الهند كانوا بيشربونا الكرفس ده كل يوم على الفطار. الكرفس بينظف جسمك وبينظف كبدك من البواقي بتاع مادة الفسيليت دي اللي بتعمل الالتهابات في الجسم وبتبقى شبه الاستروجين. فانت عاوز تنظف جسمك من البواقي بتاعة المبيدات دي، البواقي بتاعة البلاستيك ده، عليك وعلى أكل وشرب الكرفس بانتظام. رقم ثلاثة طبعا السكر، احنا قلناه وشرحناه. رقم أربعة طبعا القمح، القمح مش بس كمان عشان خاطر مادة الجلوتين الرخمة اللي فيه اللي بتعمل التهابات، لا ده كمان القمح عشان السكريات اللي فيه. رقم خمسة الأدوية المخفضة للكوليسترول بتاع الدم، الليبوتور والأطور، الأدوية دي كلها مشكلتها اللي هي بتنزل الكوليسترول في الدم. تنزيل الكوليسترول في الدم بيمنع تكوين هرمون الذكورة الكويس، فبيتسبب ان هرمون الانوثة يتكون، بيتسبب كمان ان هرمون الذكورة الضار قصاده الجسم يكونه، فبالتالي يحصل التهاب البروستاتا الحميد. رقم ستة مزيلات العرق، استخدامك مزيلات العرق كتير وبانتظام زي الألمونيا اللي بتكون موجودة فيه بتعمل برضه تضخم في البروستاتا وبتعمل التهابات في البروستاتا وبتعمل مشاكل في الدماغ، خلي بالك يعني. رقم سبعة بعض الإصابات، بعض الفيروسات بتعمل التهابات في البروستاتا وتضخم في البروستاتا، وده بيكون بسبب ضعف المناعة بسبب زيادة الأنسولين. طالما في زيادة في الأنسولين في الدم المناعة بتكون ضعيفة جدا جدا، فلو أنت عاوز تخلي مناعتك دايما قوية عليك وعلى منع السكر. منع السكر يقوي المناعة على طول، لأنه بيقلل الأنسولين فبالتالي بيعالج مقاومة الأنسولين، فبالتالي بيتعالج ضعف المناعة، والمناعة بتاعتك تكون دايما بقوة وعافية. بغض النظر عن منع كل الحاجات الوحشة اللي احنا اتكلمنا عنها دي، إلا إن في بعض الحاجات البسيطة اللي انت ممكن تعملها تساعدك برضه في علاج تضخم البروستاتا. أول حاجة هي المشي والرياضة. المشي والرياضة يا جماعة اتنشر عنهم 3 دراسات بتؤكد فعاليتهم في علاج تضخم البروستاتا الحميد. بديهيا لما انت بتمشي بتلعب رياضة، الدورة الدموية بتمشي كويس، فبالتالي بتنشط الدورة الدموية اللي رايحة للكبد، فالكبد يكسر الاستروجينات الضارة الوحشة، بتنشط الدورة الدموية اللي رايحة للخصية، فبالتالي الخصية تنتج هرمونات الذكورة، بتنشط الدورة الدموية اللي رايحة للغدة الكظرية اللي فوق الكلى، فبالتالي تنتج الهرمونات الجيدة وهرمونات الذكورة، لأن انت طبعا الغدة الكظرية كمان هي كمان بتنتج هرمونات الذكورة زيها زي بالظبط الايه
الخصيه. فكل ما انت بتمشي انت بتنشط الدوره الدمويه، كل ما انت بتخلص من الهرمونات الضاره دي. يبقى ده رقم واحد. رقم اتنين، القعاد في الشمس. في 3 دراسات اتكلموا عن ان انت لما تقعد في الشمس، وكل ما تقعد في الشمس يكون جسمك باين للشمس، يعني كل ما انت تكون لابس لبس قليل، شورت مثلا، وجسمك ظاهر للشمس، كل ما فيتامين د يكون في جسمك. اينما وجد فيتامين د في جسمك، اينما وجد هرمون الذكوره في جسمك. فيتامين د مهم جدا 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 لتكوين هرمون الذكوره. حافظ على القعاد في الشمس، وكل ما تقدر ان انت تقعد في الشمس من غير هدوم او هدوم تكون بسيطه، كل ما انت تستفاد من الشمس جدا جدا جدا. عندنا 10 دراسات اتنشروا عن دور النباتات الطبيه في علاج البروستاتا او تضخم البروستاتا والتهاب البروستاتا. اول دراسه اتنشرت في 25 سبتمبر 2016 في الصين بتتكلم عن دور القهوه في علاج تضخم البروستاتا الحميد. اشرب قهوه بانتظام، القهوه هتساعدك جدا في علاج الدهون الكبد. القهوه هتقوي كبدك جدا، هو يكسر الاستروجين الضار بديهيا لو انت شربت قهوه بانتظام، لانها كمان بتنشط الدوره الدمويه اللي رايحه للكبد، وبتنشط الدوره الدمويه كمان اللي رايحه للغده الكظريه، وبتنشط الدوره الدمويه كمان اللي رايحه للخصيه. فبالتالي هتساعد ان جسمك ينتج الهرمونات الطبيعيه بتاعتك، ويكسر الهرمونات اللي مش كويسه، اللي هي الهرمونات الانوثه اللي ممكن تعمل تضخم في البروستاتا. طيب، يبقى اذا شرب القهوه اللي بعد سن ال40 من العادات الجيده وليس من العادات السيئه. تاني دراسه في 31 يناير 2012 في الصين برضه، ان العيله الصليبيه، دايما حتى بتكلم مع الستات وبقول لهم كلوا العيله الصليبيه كتير، لان العيله الصليبيه بتكسر الاستروجين الزياده اللي بيعمل مشاكل في الجسم. عند الرجاله برضه نفس القصه، لو انت اكلت العيله الصليبيه الكرنب والقرنبيط والبروكلي بانتظام، فانت كده هتنزل الاستروجين الضار، فهيبقى في فرصه للهرمون الذكوره بتاعك يعلى، فبالتالي تضخم البروستاتا الحميد برضه يروح. فاذا لو انا عندي تضخم في البروستاتا لازم احافظ على اكل حاجه من العيله الصليبيه كل يوم. بشرب قهوه كل يوم، بحافظ على اكل حاجه من العيله الصليبيه كل يوم، الكرنب والقرنبيط والبروكلي. الدراسه رقم 3 في امريكا في 25 ابريل 2017، ان الطماطم والماده الفعاله اللي فيها اللي اسمها اللايكوبين قادره برضو على علاج تضخم البروستاتا الحميد. يبقى انا لازم لو انا باكل سلطه يكون فيها بروكلي، لازم يكون فيها طماطم، اكل كرنب، السلطه فيها كرنب. كل دي اغذيه اتنشر عنها دراسات في علاج تضخم البروستاتا. الطماطم مش بس بتعالج تضخم البروستاتا الحميد، ده كمان بتوقف الالتهابات المصحوبه لتضخم البروستاتا الحميد والالم الرهيب اللي بيكون عند الراجل، وموضوع كثره التبول، والموضوع بتاع التبول الليلي. كل ده هيساعدك فيها لو انت اكلت طماطم بانتظام. ودايما انا بنصح المرضى بتوعي بقول لهم اذا كنت خايف من الاوكزالات اللي موجوده في الطماطم، اعصر ليمونه على الطماطم. عمره ابدا ما الاوكزالات والاملاح اللي في الطماطم هتضرك. ده السؤال المعتاد اللي انا بسمعه دايما من المرضى اللي بيجوا لي وبقول لهم على موضوع الطماطم. فدايما الاجابه بتكون طب يا او السؤال بيكون طب يا دكتور اعمل ايه في الاملاح اللي بتكون موجوده مع الطماطم؟ فبرد وبقول اعصر ليمون وما تقلقش. الدراسه رقم 4 في 1 اكتوبر 2019 في ايطاليا، ان شرب الشاي الاخضر بانتظام من العادات الجيده جدا في منع تضخم البروستاتا الحميد. عاوز اقول لك على حاجه، انا كنت عايش في الصين وزرت الدول بتاعه شرق اسيا معظمها، وفي اليابان بيعملوا حاجه ظريفه جدا. في اليابان يا جماعه ما بيشربوش ميه، في اليابان بيشربوا شاي اخضر بس. تاني، بيجيبوا الشاي الاخضر يغلوه في الميه، الكميه بتاعت الشاي الاخضر يغلوها في الميه، هي دي الميه بتاعتهم. بيشرب طول اليوم، طول ما هو قاعد ما بيشربش ميه، بيشرب شاي اخضر. الشاي الاخضر بيفوقه. الشاي الاخضر بيخلي مش بس عنده نشاط، بيخلي النشاط الذهني عالي جدا. الشاي الاخضر كمان بيمنع عنه الامراض، وخاصه ان في دراسه اتنشرت ان اللي بيشربوا شاي اخضر بانتظام كميات كبيره على مدار اليوم، حتى لو 8 كوبايات في اليوم اللي هي الميه بتاعتك المعتاده، ممكن تشرب فيها وتنقع فيها الشاي الاخضر زي ما كان زمان اهالينا بينقعوا كده. انت عارف انت بيحطوا المظاهر في الميه فتشرب ميه بالمظاهر اللي هي تخلي طعم الميه جميل. انت ممكن تخلي الميه طعمها جميل برضه بالمظاهر، وفي نفس الوقت اللي انت ايه او الورد. وبرضه ممكن تستخدم شاي الاخضر. وانت حول ميتك يا جماعه لعلاج، ما تحولش، ما تشربش ميه بس، لا ده ميه وعلاج في نفس الوقت.
الشاي الاخضر لو انت شربته بانتظام كمان قلبك وشرايينك مش هيحصل فيها اي مشاكل، دماغك عمره ما يحصل فيه اي مشاكل، لا ضعف ذاكره ولا نسيان ولا زهايمر ولا اي مرض من الامراض المرتبطه بالشيخوخه. ده غير كمان اللي هو بيحافظ على الكبد، ما يترسبش عليه دهون، وبالتالي ما يحصلكش دهون على الكبد ولا يحصل لك الامراض بتاعه مقاومه الانسولين. الدراسه رقم 5 في 31 ديسمبر 2014 في الصين، على 103 ألف فرد، عدد كبير جدا من الناس اتعمل عليهم الدراسة دي، إن فيتامين سي من الأدوية اللي بتساعد في علاج تضخم البروستاتا الحميد. فيتامين سي مش بس كمان بيعالج تضخم البروستاتا الحميد، ده كمان فيتامين سي بيطهر ويقضي تماما على الفيروسات اللي بتتسبب في التهاب وتضخم البروستاتا. احنا قلنا في المقدمة إن الفيروسات وضعف المناعة بسبب السكر ممكن يفتح الباب لبعض الفيروسات اللي هي تعمل تضخم في البروستاتا وتعمل نتوءات وتعمل مشاكل في البروستاتا. فيتامين سي من الادويه اللي بتطهر، وهي من الادويه اللي بتستخدمها المناعه. زي ما المناعه بتستخدم ميه الاكسجين، المناعه برضه بتستخدم فيتامين سي اللي هي تستخدمه في تطهير الانسجه بتاعه الجسم، ومن ضمنها نسيج البروستاتا. كل الاغذيه اللي فيها نسبه عاليه من فيتامين سي هتساعدك في علاج تضخم البروستاتا، زي الجوافه، زي البرتقال، زي الكيوي. انا بحب الاغذيه دي كلها، الاغذيه دي جميله خالص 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 ومفيده للجسم خالص. الدراسه رقم 6 في 31 ديسمبر 2012 في الصين برضو، ان العيله بتاعت الثوم والبصل، سبحان الله كل دي الاغذيه الجميله بتاعتنا، العيله بتاعت الثوم والبصل برضو من العائلات القويه جدا كمضاد حيوي طبيعي، وكمان بتساعد الكبد في انه يكسر هرمون الاستروجين وتزود هرمون الذكوره. كل ما انت تساعد على تساعد جسمك وتديله بصل وتديله ثوم، كل ما جسمك يحبك وشرايينك تحبك، لان البصل والثوم بيعملوا حاجة رهيبة تانية في الشرايين يا جماعة. البصل والثوم بيمنعوا التصلب بتاع الشرايين اللي بيكون مصاحب لارتفاع دهون الدم. دهون الدم من ضمن الحاجات اللي بيخليها بتعملها اللي هي بتقلب الشرايين من لحم لألياف. الثوم اما انت بتاكله بانتظام بيشيل الألياف وبيرجع اللحم للشرايين تاني ويرجع الشريان سليم تاني. عليك وعلى أكل البصل والثوم إذا سمحت. الدراسة رقم 7 في 31 ديسمبر 2015 في إيران، والدراسة دي برضه معمولة ما بين إيران واليابان، كان في إشراف مشترك في الدراسة دي ما بين اليابان وإيران، إن الكركمين قادر على علاج تضخم البروستاتا الحميد. وده شيء بديهيا إن الكركمين طبعا يعالج تضخم البروستاتا الحميد، لأنه من الأدوية الجبارة في علاج الالتهابات، وكمان من الأدوية الجبارة في تخفيض الاستروجين الضار في الجسم. فده شيء بديهي جدا، وهتلاقي في صندوق الوصف اللينك بتاع موقع الصحة والغذاء تقدر اللي انت تجيب منه الكركمين اللي لو حبيت او لو انت محتاجه. الدراسة رقم 8 في 1 ديسمبر 2008 في امريكا، ان بذر الكتان، وده برضه منطقي جدا جدا جدا، احنا بنتكلم في كل النباتات الطبية المنطقية. بذر الكتان حطه على السلطة بتاعتك، وخلي بالك احنا بنتكلم عن بذر الكتان وليس زيت بذر الكتان. زيت بذر الكتان ده حاجة تانية خالص عشان هو وجود الأوميجا 3 فيه، لا أنا هنا بتكلم عن بذر الكتان ذات نفسه. ان بذر الكتان الالياف بتاعته لما انت بتاكلها بتنزل في القولون، الالياف دي البكتيريا بتاعه القولون بتكسرها وبتطلع منها مواد مضاده للاستروجين. وعشان كده احنا بندي دايما بذر الكتان للناس اللي عندهم ذئب حمراء، بننصحهم ببذر الكتان لانه بيساعد على تكسير الاستروجين الضار في الجسم. بنديهم للناس اللي عندهم مشاكل خاصه بالاستروجين دومينانس او امراض سيطره الاستروجين، زي لا قدر الله الاورام السرطانيه، او لا قدر الله امراض تانية زي امراض دهون الكبد والحصوه بتاعه المراره اللي بتكون بسبب الزياده بتاعه هرمون الاستروجين. فبذر الكتان وليس زيت بذر الكتان بوضع تاني، هو في فرق كبير جدا بين الزيت اللي هو بيكون معصور البذره وبعد كده بيرمي البذره، لا انا عاوز الالياف هنا اللي بتترمى، انا عاوز البذره ذات نفسها. طب بستخدمها ازاي؟ بطحنها وبحطها ممكن على الاكل بتاعي وعلى السلطه بتاعتي، بس يعني دي بطحنها دايما قبل الاستخدام على طول، لانها بترنصد بسرعه، بتزنخ بسرعه. زيت بذر الكتان من الزيوت اللي ما بتستحملش، بتحتاج اللي انت دايما تكون بتطحنها على القد. واما بطحنها بحطها في الثلاجه لغايه لغايه الاستخدام. تخلي بالنا من الموضوع ده عشان ما يجيلناش مغص، لان لو الزيت اتزنخ بيعمل مغص شديد. الدراسه رقم 9 في 3 سبتمبر 2019 في اليابان، ان عيش الغراب او المشروم قادر على علاج تضخم البروستاتا الحميد. وده برضه شيء عقلاني جدا ودراسه عقلانيه جدا ودراسه بديهيه جدا. عيش الغراب فيه مواد فعاله بتمنع
انزيم اسمه انزيم الاروماتيز. هذا الانزيم بيحول هرمون الذكوره بتاعك لهرمون انوثه. فلو انت منعت هذا الانزيم فبالتالي انت حضرتك استفدت. انت دايما هرمون الذكوره بتاعك يبقى عالي جدا وهرمون الانوثه بتاعك يبقى قليل جدا، فبالتالي ما يحصلش تضخم في البروستاتا ولا تحصل لك امراض سيطره الاستروجين او الاستروجين دومينانس زي الضعف الجنسي وزي امراض تضخم البروستاتا الحميد. الدراسة رقم 10 وآخر دراسة عندنا في حلقة النهاردة في 30 أغسطس 2018 في الصين، إن لبان الذكر فعال جدا في علاج التهابات وتضخم البروستاتا الحميد. طبعا دي برضه نفس القصة، دراسة بديهية جدا. لبان الذكر من النباتات الطبية أو نبات البزولية من النباتات الطبية المضادة للالتهاب القوية جدا كمضاد للالتهاب. وأنا بستخدمه إزاي؟ إن أنا بجيب لبان الذكر معلقة كبيرة منه وأنقعها طول الليل في كوباية مية، واول ما اقوم الصبح من النوم، احنا متعودين ان احنا نشرب ميه اول ما نقوم من النوم، يبقى الميه بتاعتنا دايما تكون هي الميه اللي كان منقوع فيها لبان الذكر. لبان الذكر مش بس هيعالج لك تضخم البروستاتا الحميد، اهم حاجه في لبان الذكر طبعا اللي هو بينظف الرئه بتاعتك من البلغم اللي يكون متراكم عليها، بيقوم مفاصلك خالص لانه من النباتات الطبيه المضاده للالتهاب وهو صديق المفاصل الصدوق. دراسات منشوره عنه كمان اللي هو بيعالج كمان مشاكل القولون حتى لو وصلت لالتهاب القولون التقرحي. فكل لبان الذكر فوائد. لبان الذكر ده من النباتات الطبيه العظيمه يا جماعه اللي منشور عنها دراسات كتيره جدا وفوائد كتيره جدا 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 لا تعد ولا تحصى. يا رب تكون حلقه النهارده من اسرار وفوائد وعلاج تضخم البروستاتا بالنباتات الطبيه والتغذيه تكون عجبتكم. لو عجبتك الحلقه ما تنساش تعمل لايك للفيديو، ما تنساش تعمل سبسكرايب للقناه، ما تنساش ان انت تفعل زر الجرس عشان يوصلك دايما الجديد في عالم النباتات الطبيه والتغذيه العلاجيه، وما تنساش ان انت تشير الحلقه على الفيسبوك لاصدقائك وعلى الواتساب لاحبائك. اشوفكم على خير، شكرا والى اللقاء. ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير.